تجيو تعرضوا هيكل الدراسة ولا مخطط الدراسة الخاص بال la présentation تاعكم. عفسه ديروا مخطط فيه باين، مثلا سيدي نقولوا الفصل الاول، الثاني، الثالث. الفصل الاول فيه نقولوا زوج مباحث ولا ثلاث مباحث، وفيه يعني جزء من اهضروا على المطالب، تسمى هكا في رؤوس اقلام. في اللحظة هذيك تجيو تعرضوا، voilà، هنا تطرقنا الفصل الاول وتعرضنا الى طا طا طا، تكتبوا فقط المباحث والمطالب. وكاين البعض اللي ça dépend، يعني هو كل واحد والمخطط اللي خدموه. المهم انتم المطلوب منكم انكم تحاولوا تشرحوا اكثر من انكم تكتبوا. تسمى كي ديروا المخطط كامل، بعد انت تشرح، تقول في الفصل الاول تطرقنا الى طا، في الفصل الثاني تطرقنا الى هذا وهذا، وهضرنا الفصل الثالث تطبيقي ولا je sais pas، عفسه كيما هكذا. donc ماذا بكم ديروا مخطط قد قد وتهضروا verbalement تاع juste هكا رؤوس اقلام، ومن بعد تدخلوا مباشرة في الجزء التطبيقي.